السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة ميعادنا اليومي مع درس كل يوم ومعلومة كل يوم اللي بتفيدني وبتهمني في مجال مكافحة حشرات الصحة العامة. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن لو أنا عندي في البيت بتاعي مصاب بالرمة أو بالقرضة أو بالنمل الأبيض، إزاي أتصرف لحد ما أجيب شركة مكافحة حشرات، خصوصا إن أنا ما عنديش سيولة تخليني أجيب شركة مكافحة حشرات تحقني البيت. هنتعرف النهاردة في الفيديو إيه هي الوسائل البدائية أو الوسائل المبدئية اللي بتعامل فيها في البيت علشان تقلل تواجد النمل الأبيض لحين الاستعانة بأحد شركات مكافحة الحشرات المتخصصة. تعالوا بينا نكمل ونشوف هنقول في الفيديو، بس يا ريت لو بتشوفني لأول مرة اشترك في القناة، فعل زر الجرس، شارك الرابط مع الغير علشان فايدة العلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنتكلم عن لو عندي بيت تمام وبدأت أجهزه علشان ابني من الاول خالص، ايه الاولويات المفروض اعملها علشان ابعد عن النمل لاطول وقت ممكن. هقول لك اول حاجه لازم تبعد عن الباركيه، خصوصا ان في دول الخليج اغلب البيوت بتعمل الارضيه بتاعتها من الباركيه، وده عامل الجذب للنمل الابيض في حد ذاته. تمام، ابعد خالص عن الباركيه. تاني حاجه، بلاش تخلي الابواب ابواب الغرف ابواب خشبيه، حاول استبدالها باي معدن تاني، اي معدن تاني مقاوم للنمل الابيض، لان هو ماده السليلوز اللي في الخشب هو العامل الجذب الاول في تواجد او جذب النمل الابيض من تحت الارض. كويس، تمام. في حاجه مهمه برضو، اغلب بيوت الخليج بنلاقي في الحديقه بره او الحوش بره عامل حديقه صغيره ليه كمنظر طبيعي بيقعد فيه هو واسرته مع الغروب. ده منظر طبيعي لكنه عامل جذب للحشرة، لأن النباتات من الأشجار، والأشجار فيها مادة السليلوز في حد ذاته، وده في حد ذاته عامل جذب للنمل الأبيض. بيبدأ يجذب النملة من أبعد الأماكن لأن هي تقرب للمكان بتاعك أو للبيت بتاعك، فبتبدأ تنتشر، بتبدأ تاكل في الحديقة. بعد ما بتنتهي من أكل النباتات والأشجار في الحديقة من السيقان تحت الأرض، بتبدأ تدخل وتتوغل في اتجاه البيت، لأن طبعا عامل الجذب في الأساس المعدني، الأساس الخشبي عندك في البيت كدولاب كسرير كأساس خشبي، تمام، ده بيبدأ يجذب الحشرة أقرب وأقرب للبيت بتاعك. تمام، دلوقتي احنا خرجنا من البيت وعرفنا ايه اللي المفروض نعمله بره البيت، لكن في البيت نفسه دخلنا ولقينا الباركيه موجود، ده عامل جذب، لقينا الاساس الخشبي ملاصق او هو حاطه. احنا دلوقتي بنتكلم في ما بعد الانشاء، ما بعد الانشاء وهو خلاص انشأ ولقى في علامات على الجدران اللي هي العلامات الرمليه على الجدران، تمام، بيعرف ان عنده نمل ابيض. يعمل ايه في الوقت ده علشان يقلل انتشاره؟ هو خلاص في البيت، لكن يعمل ايه علشان يبدا يقلل انتشاره لحد ما يبدا يستعين بشركه مكافحه حشرات؟ اول حاجه لازم يعملها وبسرعه رهيبه، يبعد الاساس الخشبي عن الجدران، ما يبقاش الدولاب ملاصق للجدار، يبعده بعد سنتيمترات. دي حاجه. الحاجه الثانيه، لازم يرفع الدولاب بتاعه على اساس خشبي، الدولاب على قواعد معدنيه، يرفع السرير بتاعه على قواعد معدنيه، يرفع السفره بتاعته على قواعد معدنيه، الكراسي الخشب بتاعت السفرة يرفعها عن الأرض على قواعد معدنية. بالشكل ده احنا بعدنا الأساس أو الدولاب، بعدناه عن الجدار بسنتيمترات ورفعناه عن الأرض بواسطة قواعد معدنية. يبقى احنا كده بعدنا مشكلة أو قللنا المشكلة لحد ما نبدأ نستعين بشركة مكافحة حشرات. يبقى الحوش نشوف الحديقة، نبعد عن الباركيه، الابواب الخشبيه نستبدلها بابواب من معدن غير الخشب خالص. كويس جدا. وارفع الدولاب، ما اكتفيش بالبعد عن الجدار، لا، ارفع الدولاب بتاعي على قواعد معدنيه. يبقى دلوقتي انا بعدت الدولاب عن الجدار ورفعته عن الارض بسنتيمترات. نفس الموضوع ده هعمله مع اي اساس خشبي عندي، يعني السرير هعمل نفس الموضوع، ابعده عن الجدار سنتيمترات وارفعه عن الارض بقواعد معدنيه. لو عندي سفره نفس الموضوع، لو عندي ترابيزه نفس الموضوع، اي قطعه خشبيه لازم ابعدها عن الجدار ولازم ارفعها عن الارض. انا كده بحمي نفسي وبقلل الضرر اللي موجود لحد ما استعين بشركه مكافحه. دلوقتي انا عندي الضرر نوعين ولازم نعرفهم مع بعض.
الخط الرملي جاي لي من تحت لفوق، ولا لما شفت الخط الرملي لقيته جاي لي من فوق لتحت؟ من تحت لفوق معنى كده انه جاي لي عن طريق الاتجاه الطبيعي او الطريق الطبيعي، ان هو جاي لي الرمه من تحت الارض في انفاق. كويس. لكن لو الخط الرملي جاي لي من فوق لتحت، وده عادة بيحصل مع الناس اللي ساكنة في دور أرضي أو بيت بتاعها دور أرضي وبيت قديم، بيبقى السقف بتاعه سقف خشبي مش خرسانة. السقف الخشبي ده بيكون فيه أساسا الرمة، تمام، بقالها فترة طويلة وعملت تآكل مع السقف الخشبي لحد ما السقف الخشبي اتحلل وبدأت الرمة تنزل على الجدار الأسمنتي من فوق لتحت. فالحالة دي ما بقاش في لبس عندي كمهندس ان الخط الرملي انا واخد ومتعلم ان الخط الرملي دايما بيجي من تحت لفوق، لكن في حالة العميل ده او في حالة البيت ده الخط الرملي جاي لي من فوق لتحت. ففي الحالة دي المشكلة من السقف الخشبي، لان البيت بتلاقيه مصمم من دور واحد، والسقف الخشبي من البيوت القديمة او بيوت زمان كان السقف بتاعها سقف خشبي مش سقف اسمنتي. فلازم يزال السقف الخشبي، لان الرمه في حد ذاتها عامله زي سرطان. الرمه بتبقى عامله زي سرطان والعياذ بالله. بيكون في مكان نشط وبيكون في مكان خامل. يعني ايه نشط ويعني ايه خامل؟ لما بلاقي العلامه الرمليه عندي على الجدار ده معناه ان الرمه نشطه. طيب ده برضو ما يعفنيش ان لو المكان عندي او الجدار عندي ما عليهوش علامه رمليه ان المكان بتاعه نظيف. لا، ممكن يكون الرمه موجوده لكنها خامله، مش شامه ريحه سليلوز خشبي، فهي متوقفه مش عامله اي ضرر ومخترقه الجدار. تبدا امتى تخترق الجدار؟ لما تلاقي ريحه سليلوز او الدولاب بتاعك قريب، وخصوصا بنلاقي الموضوع مع البيوت الجديدة مع الخشب الجديد، بيبقى طبعا الدهان بتاعه لسه جديد وبحالته، فالدهان نفسه ريحته جاذبة للحشرة بتخليها تخترق الجدار وتدخل على الدولاب، تدخل على السرير وتخترق الدولاب وتخترق السرير. طبعا ده بياخد وقت لحد ما العميل يحس بالضرر، لان الدولاب فيه ملابس والملابس حاجبة الرؤية ان فيه ضرر من الضلع الخلفي للدولاب. كويس، تمام. في حاجة مهمة جدا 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 اللي بسببها النمل بيخترق البيت. النمل بيخترق البيت لأني أغلب البيوت بعد استلامها من المقاول بيبقى فيه عيوب في البلاطات أو فيه عيوب في الرخام أو بيبقى فيه عيوب تشطيب. البلاطات فيها فراغات بينها وبين بعض، الرخام فيه فراغات بينها وبين بعض، في فراغات ما بين البلاط والجدار. فالفراغات دي كلها النمل ذكي، الرمة ذكية، الأرض ذكية، فبتخترق أي ثغور أي فراغات ومنها بتطلع في البيت عندي على الجدران وبتبدأ تسبب الضرر اللي احنا بنشوفه. يبقى لازم استلم من المقاول بعد التشطيب، استلم كويس جدا، ما بقاش فيه فراغات ما بين البلاطات، ما بقاش فيه فراغات ما بين البلاط والجدار، بستغلها الرمة بعد كده وتبدأ تطلع لي عندي. دي في مجملها اشياء بسيطة ابدأ اتعامل عليها علشان بقلل الضرر الناتج من الرمة. ولازم استعين بشركة مكافحة حشرات محترفة، لان التعامل على الرمة في دول الخليج ودلوقتي برضو الرمة دخلت مصر التعامل لازم يكون باحتراف. المادة اللي بشتغل بيها المادة الكيميائية لازم تكون قوية جدا، ومنساش اخد شهادة ضمان من الشركة. احنا عندنا في الخليج بنشتغل شهادة ضمان ب10 سنين او ب20 سنة حسب التعامل مع شركة المكافحة اللي عندي، تمام، علشان ابقى واثق 100% ان مفيش ضرر هيتم. ولو في ضرر هيتم انا معايا شهاده ضمان، ببدا اتصل بشركه الرش اللي موجوده اللي انا استعنت بيها تعالي لي علشان ترش تاني مجاني بواسطه شهاده الرش اللي موجوده، شهاده الضمان اللي موجوده معايا. دي كانت حاجات مبدئيه ببدا اعملها علشان اقلل الضرر لحد ما ابدا استعين بشركه مكافحه حشرات. لو عندك اي تساؤل في موضوع الرمه او النمل الابيض او الارض اسالني وهرد عليك. يا ريت لو بتشوفني اول مره اشترك في القناه، فعل زر الجرس، شارك الرابط مع الغير، خليها دعوه عامه بيننا وبين بعض علشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.